ارتأت فعالية المجتمع المدني والحقوقي باش غتنظم هنايا بمدينة الثروة إقليم برشيد، وذلك للتعبير عن ما وقع في الكركرات وكذلك ما وقع في الديار الفرنسية من تجاوزات بعض الميليشيات ديال البوليساريو اللي قاموا بعض التصرفات لا اخلاقية، وحنا كندوا هذه المناسبة وكنستنكروا ما يقومون به. ونحن جنود مجندون وراء جلاله الملك محمد السادس نصره الله، دائما بشعار الله الوطن الملك. تحية طيبة للجميع، وكنشكروا جميع الغيورين على الوطن واللي كيدافعوا على القضية الوطنية، لان القضية الوطنية ما كتبغيش مزايدات. نحن دائما مغاربة احرار، واي واحد كيخون الوطن ديالو راه هو راه ما غاديش يكون ما بيناتنا. كنتمناو ان شاء الله باش هاد الوقفة هذه السلمية التضامنيه مع جنود القوات المسلحة الملكية المغربية اللي كنرفعوا لهم القبعة تحت القيادة الرشيدة لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، القائد الاعلى ورئيس اركان الحرب العامة، اللي قاموا بتحرير المعبر الكركرات. لانه الحمد لله اليوم ولينا كنشوفوا انه المعبر ولا امن، وجميع الشاحنات الوطنية والدولية ولات كتمر بسلام. وتحية الناس الصحافة الالكترونية اللي قامت بزيارة ميدانية لعين المكان واللي كتواكب جميع الاحداث ديال معبر الكركرات. والحمد لله راه شفنا تنظيمات جمعويه اللي مشات لعين المكان وشافوا انه البلد امن. وحنا كذلك كنتمنوا المبادرات ديال صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، اللي الحمد لله عطى انطلاقة ديال بناء واحد المسجد اللي ان شاء الله غادي يكونوا فيه يعني جميع المغاربة غيأدوا فيه الصلوات ديالهم، وكذلك اللي المشاريع التنموية في هذه المنطقة. حنا دائما جنود مجندون وراء جلالته، وكنشكروا الصحافة الوطنية اللي حضرت معنا، كنشكروا التنظيمات الجمعويه، كنشكروا السلطات المحلية بشوية الثروة، كنشكروا كذلك عناصر الدرك الملكي اللي هي حاضره معنا، وكذلك القوات المساعدة وجميع كل من ساهم من قريب او من بعيد في هذه الوقفة التضامنيه مع الصحراء المغربية، وكذلك الاحتجاجية ضد الكيان الوهمي. احنا دائما جنود مجندون تحت شعار الله الوطن الملك. ونعطيو الكلمة للسي صلاح الدين نصر الله، ممثل ديال الجالية المغربية المقيمه بالخارج، اللي تا هو شريك في هذا التنظيم ديال هذه الوقفة هذه، باش يقول الكلمة ديالو. واحد السلام ديال الجالية، وانا ما غاديش نقول الكلمة نخليها للاخ زكريا لانه كبر مني في العمر، غادي نخليها ليه، ولكن غادي نتكلم واحد جوج كلمات ونخلي زكريا هو اللي غادي ينطق ان شاء الله بحول الله. كما قالوا لي اخوان ديالنا اللي كنحبوهم وكنعزوهم وكنديروا وراء الفن ديالهم فوق راسنا، قلنا الحيط تبناو يا اهل ساسي ورجعتوا، قلنا اليوم لحقنا وياه اللي خاص كل groupe الجيران ديالنا les généraux غاروا منا وسبقونا المشوار محموده لا عد به بشارة. حنا المغاربة كنعرفوا الجو جديد ما يبدل مولاه ما يغير صفاته، والقلب العليل يا ترى ويا ترى مدواتو. حنا المغاربة قلنا نمشيو كاملين المشية ديال الصربه، واللي قليل جهدو ما نديروش وزيعه. المحبة ماشي غيار، نحسن له عود. حنا كبرنا ماشي صغار، الا حمات شي كوشة ديال النار مخيمات العار طاح فيها شي مغربي ولا عدو.